Première question, établir les relations donnant les distances focales objet et image de ce dioptre sphérique. 2. Calculer les distances focales de ce dioptre. Le dioptre est-il convergent ou divergent? Justifie votre réponse. Calculer la position de l'image A'P' d'un objet AP réel perpendiculaire à l'axe principal situé à 59,5 cm de S2. L'image est-il réelle ou virtuelle? Justifie votre réponse. Quelle est la grandeur de l'image A'P', sachant que AP égale à 3 mm. Faire la construction graphique correspondant. نبداو على بركة الله. السؤال 3 قال لك لو ديوبتر est-il convergent ou divergent? Justifie votre réponse. باش نبينو واش الديوبتر convergent ولا divergent كنحسبو لا فيرجونس 3 كتبان 3. on va calculer la vergence de ce dioptre. Vergence de ce dioptre. La vergence égale à une prime sur SF prime. وفي هذه الحالة عندنا N3 هي N prime، يعني N3 sur SF prime S2 F prime. كما قلنا لا فيرجونس هي N prime sur SF prime، وهي l'indice de milieu image sur la distance focale image. عقلوا عليها مزيان إلا نحسبوها. نعوضو N3 égale à 1 sur SF prime حسبناها المرة الفايتة. SF prime هي la distance focale image حسبناها هي 20 1 sur 20 و la vergence 1 sur 20 كبر من 0، يعني la vergence est positive موجبة. donc le dioptre est convergent، يعني الديوبتر مجمع. وهي كتبان مزيان لا فيرجونس. حسبنا لا فيرجونس لقيناها أكبر من 0 بهاد العلاقة N3 sur S2F بريم. هي عوضنا بالمعطيات ديالها لقيناها بوزيتيف، دونك لو ديوبتر كونفيرجون. دوزو السؤال. قالك في السؤال 3 في هذا النيت قالك جوستيفي بوت ريبونس. لا جوستيفيكاسيون هي هادي، لقينا فيرجونس كبر من 0 إذا لو ديوبتر كونفيرجون. لا جوستيفيكاسيون. 4 السؤال 4 قالك كالكولي la position de l'image A'P' d'un objet AP réel perpendiculaire à l'axe principal situé à 59,5 de S2. L'image est-il réelle ou virtuelle? Justifiez votre réponse. نحسبوا la position de l'image. Position de l'image prime P'. On a la relation de conjugaison de la dioptre N3 sur S2A prime moins N2 sur
S de A égale à N3 moins N2 sur S2 C2 ديال الغولاسيون دو كونجيغاسيون ديال هاد الديوبتر هي هادي. قالك حسب لنا لا بوزيسيون ديال ليماج. لا بوزيسيون ديال ليماج هو هذا، يعني خصنا نحسبو هذا باش تبان لكم. يعني بغينا نسدو ابريم هو اللي بغينا يلا كنردو ان طروا لداك الجي كتبقى لنا اس ا دو بريم، كنردو هذا كيولي بلوس. نخدمها لكم هنا باش تبان لكم ان طروا سور اس دو ا بريم موان ان دو سور اس دو ا يلا ان طروا موان ان دو سور S2 C2 هي هاد الغوسين كونجيكزيو. بغينا هذا غتعطي لنا هذا غيرجع لينا يولي بلوس وهذا يرجع لهنا تعطينا غنقلبو هي ان طروا كامل السور ان طروا موان ان دو سور S2 C2 بلوس هذا هو ان2 سور S2 A. يعني كنردو كلشي ما كيبقاش غير هاد S2 A بريم ولا بوزيسيون ديال ليماج اللي بغينا نحددو. كنعوضو يعني واحد سور فيرغول موان 1,5 sur moins 10 plus 1,5 sur moins 59,5. هنا عطوني في التمرين situé l'objet A péril perpendiculaire à l'axe principal situé à 59,5 de S2. عندنا l'objet قالك عبر 59.5 سنتيمتر غتلقى l'objet وقالك l'objet غيال objet A P غيال يعني غيكون في الجهة ديالو فاش كيكون ديما لوبجي دايما كيكون هنا، الشيء كيكون ديما هنا. عطاك هنا 59.5 يا خاص راه قوالب هذا، خاص تشوف الاستاذ راه كيقوالبك. عطاك 59.5 يعني غتمشي نتا تجيبو لهاد الجي من السونتر ديال الديوبتر البلوس لانفيني، ما خاصك تكون ذكي. هنا عطاك 59 خاصك تعاود ليه ناقص حيت غتعبر من هنا من السنتر ديوبتر لهاد الجي ناقص 59.5 باش ما يتفلوش عليكم الاساتذه ويضحكوا عليكم. كنا نحسبوها هي 40 صلة 33 سنتيمتر. هذا هي اس دو ابريم لا بوزيسيون د ليماج هي هادي. فهاد لا كيسيون 4 قالك كالكولي لا بوزيسيون د ليماج. راه حنا حسبناه. قالك ليماج est-il réel ou virtuel؟ justifie votre réponse. منين كتبين لي واش الصورة حقيقية ولا وهمية. من هذا اس ابريم اس دو ابريم عندنا 40.33 سنتيمتر هي كبر من زيرو، يعني ليماج غتكون غيال ليماج غيال ك
il est situé à l'espace image. À l'espace image réel. اش قال لك هنا؟ ملي حسبنا سيدو ا بريم لقيناه كبر من زيرو، يعني ايماج غيال. علاش؟ غنجيو لهنا الشرط. ملي تحسب من هنا دابا 40.33 غتلقاه هنا، غتلقاه في بلاصه فاش كتكون دايما ليماج في الديبتر، كتكون ليماج دايما في هاد الجي، وكيكون لوبجي في هاد الجي. ها هو لو فوايي اوبجي في هاد الجي، ولو فوايي ايماج كاين في هاد الجي. يعني ليماج راه حقيقيه ملي كاينه في بلاصتها، في بلاصه لو فوايي ايماج. كون كانت في هاد الجي وكاين لو فوايي في هاد الجي، راه وهميه، ولا رجعت لهاد الجي لبلاصه لوبجي، كيكون لوبجي هنا كتكون ليماج هنا. الا رجعت لهاد الجي كتكون وهميه، رجعت لهاد الجي راه كتكون حقيقيه. يعني هنا ليماج غيال car il est situé à l'espace image réel. هذا هو التعليل اللي قال لك هنا في justifier votre réponse. ندوزو دابا كيسيون 5. قال لك كيلي la grandeur de l'image A', sachant que AP égale à 3 mm والرسم. faire la construction graphique correspondant. La grandeur de l'image يعني طول د l'image، واش صغيرة واش كبيرة، واش داكشي هو لا غروندور. حسبوه، هذا هو الرمز ديالهم. إيكالا العلاقات كاينين في الكتاب، أ بريم بي بريم يوما إيكال أ بريم بي بريم سوغ أ بي إيكالا ان اس أ بريم سوغ ان بريم اس أ، يعني اس دو بريم اس دو أ. كاين بزاف ديال العلاقات باش تحسبهم. كاينه اف اس سوغ اف ا، كاينه سي ا. العلاقات باش تحسب هاد الكروندور كاين بزاف. كاينه ا بريم بي بريم سوغ ا بي، وكاينه ان اس ا دو بريم سوغ ان بريم اس دو ا، وكاينه اف اس سوغ اف ا، وكاينه اف بريم سوغ اف بريم ا بريم سوغ اف بريم اس. هادو هما باش تعرفوهم كاملين اللي بغا يحفظهم. هادو هما كرونديسمون اللي كيتسمى كرونديسمون كاما اي جينيرالمون دي نو با. هادي هما العلاقات باش تحسب الديوبتر. يعني غنحسبو بهاد الطريقة، نعوضو بالعلاقات، نحسبو بهادي. هادي غير كيتعطى لينا هكا باش نحسبو عاوتاني بها ا بريم بي بريم، يعني 1,5 فوا 1,5 فوا 40,33. نعوضو العلاقة بالمعطيات ديالها sur 1 fois moins 59,5. نحسبو النتيجة. كرونديسمون كيساوي جاما إيكالا 1 موانز 1. الكرونديسمون راه معندوش حتى شي وحدة، يعني كرونديسمون يعني خصنا دابا نحسبو ا بريم بي بريم. هاد العلاقة هادي ا بريم بي بريم غنحسبوها بريم بي بريم إيكالا كرونديسمون فوا ا بي. كرونديسمون فوا ا بي هي العلاقة باش نحسبو ا بريم بي بريم. نعوضو الكرونديسمون في العلاقة ديالو. ا بي عندنا 3 مليمتر، كنخليوها يعني ا بريم بي بريم إيكالا
3 مليمتر هي ا بي، هي موان زان فوا 3، يعني ا بي ايكال ا موان 3 مليمتر. هذه هي ا بريم بي بريم موان 3 مليمتر، يعني حسبنا لو كونديسمون لقيناه موان 3 مليمتر، يعني لوبجي ا بي كانت فيه ا بريم بي بريم فيه موان 3 مليمتر، و ا بي لقينا فيه 3 مليمتر، يعني راه ليماج غتكون العكس ديال لوبجي. إلا كان لوبجي طالع هكا راه ليماج غتهبط هكا العكس مواه، وغيكون نفس المقياس حيت هذا 3 لوبجي 3 مليمتر وهادي موان 3 مليمتر، يعني بحال بحال، غير هادي غتكون معكوسة، غتكون ليماج انفيرسي العكس ديال لوبجي. والرسم حتى نديرو في فيديو بوحدو حيت فيه بزاف. كنتمنى لكم تبارطاجيو مع صحابكم وتفهموا مزيان وتابونيو لينا في لاشين باش تدعموا لينا باش نستمروا.